السلام عليكم أحبتي، جمعة مباركة معطرة بذكر الرحمن. إن شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم جيتكم بفيديو يعني تتضمن بعض الأعمال اللي راني نقوم بها في الورشة. إذا على بالي بلي طولت عليكم، ولكن الله غالب ظروف بين طلبيات والعمل والتصوير، يعني vraiment حاجة ماشي سهلة. المهم جيتكم فيديو خفيف نوريكم يعني بعض الاعمال اللي راني نقوم بها في الورشة. اذا كما راكم تشاهدوا يعني لباس التخرج ولا la tenue de soutenance راهي وقتها. donc كما راكم تشاهدوا راني وريت لكم بعض الصور فقط، لانه الطريقة راني كنت درتها في القناة. وفيما يخص برك هذيك تقنية la sérigraphie، يعني الكتابة اللي تكون على le chapeau ولا le châle، اللي بعضكم بزاف يعني عندي تساؤلات عليها. donc كيما قلت لكم الزبونه راح تعطيني يعني واش هي حابة تكتب، par exemple le châle ولا voilà في le châle ولا القبعة. donc هذا كل من اختيار الزبونه وعلى حساب يعني التخصص ديالها. donc انا نديه للورشه و voilà يطبعه لي. alors نتحصل على هاد الكتابة. واش هنا لازم الدقة. Le chapeau قبل ما نديروا له هذيك القطعة اللي تجي فوق الراس، لازم قبل نخدم هذاك le carré اللي هو 23، يعني نديرو 23 على 23 عفوا. donc voilà لازم تكون الدقة، لازم تكون الدقة باش ما تكون حتى غلطه. اذا كما راكم تشاهدوا نحاول نحطهم على le chapeau، نزيد لهم ورق الطبخ هذاك. يعني الطريقة راهي واضحة وكنت déjà خدمتها معكم. المهم اللي كان عندها تساؤلات انا قلت لكم هاي لك كيفاش الطريقة اللي درتها على le châle وعلى القبعة في فيديو كنت déjà حطيته في القناة. راني رايحة نخلي لكم الرابط تاع les trois vidéos، يعني خياطة الوشاح والقبعه، كذلك la tenue de soutenance. voilà البنات، هذه هي النتيجة. هذه كانت طلبية تاع زبونه، ويعني الاغلبية كاين اللي يحبوا يديروا le chapeau بلا كتابه، لانه مازال يعني يزيدوا كملوا قرايتهم mastère، master 2، donc يحبوا يديروا في النهاية تاع الدراسة ديالهم. نقول لهم الف مبروك وبالتوفيق ان شاء الله، العقبال المراتب العليا. وفيما يخص القماش اللي استعملته، قماش عادي تاع le satin. voilà نتمنى البنات تكون la vidéo تاع اليوم تكون يعني خفيفة عليكم ونكون يعني افدتكم ولو بالقليل. Voilà نقول لكم دمتم اوفياء لقناتي، j'aime et partage لتعم الفائدة. هذه هي البنات، دمتم في امان الله وحفظه.